حكم وخيط بالسيباها ولا ما شوف، كان بالسيباها قول لنا، كان ماكش مسيبتها قول لنا. مش الزتله، مش الزتله، البوسه مش تسيباها ولا قلنا يا حكومه؟ رانا قلنا لك شد القناصه مش شد البواسه. والله شيء يهبل راه بالحق. شي شنو جابوك على بوسه بالله؟ ولا ايش عندك انت؟ والله الحمد لله انا bon، شدوني على اربع بوسات في العفو، طيحوا لي زوج بوستين. يا زين بالله يا زين، باش تمشي تو تشوف على شنو انت؟ على روح، على روح عدم سماع الدعوه. وانت بوستها بوستها، شو ماك شهرين؟ تفضل، هذاك هو. تو وين وصلنا راه؟ هذا وين وصل؟ انت على شنو جابوك؟ والله انا على المسك والاستهلاك. اي وانت بوس وتعنيق. ما شوف القضايا كيفاش تولي مان. هو بيناتنا راهو خير كي نحيتو، انا ارتحت. مثلا المدام ما عادش تقول لي بوسني، تقول لي بوسني، تقول لي حاجتين ما تجبدهمش، البوس والمصروف. ما كانش انس راهو شيء. بالله نحب نسألك يا حكومه، بالله كان تسوى كان بوس واحدة امريكانيه تحط bon انا باش تحطني في الحبس في الحاس؟ ايوا الامريكانيه باش تحطيها في الحبس؟ راهي امريكانيه، راهي مش لعبه. ولا ثلاثة مع بعضهم شدوهم يبوسوا في ثلاثة مع بعضهم، شو تسميه؟ تكوين عصابة. يزيو بالله يزيو، رجعوا هي هيبة الحبس، راهو الحبس بقدره، راه مش لاعب مش فادلك، راه ماشي معناتها بحاث تلقاه بطوله بطلطوله ويرحي في الدخان وماشي جاي بوستها ولا بوستها ولا شو هكا معناتها هكا. معناتها ندخل مع صاحبتي القهوة، نقعد انا من هنا ونحط هي في coin من غادي، ونعيط لل serveur بالله يشوف المدام هذيك راهي تبعتني، شوف اش تشرب، نبدا نرمي لها في البوس هكا. هي حقها تو الزتله كي تتكيفها ما تتشد عليه، وكي تبعثها تتشد عليه، يبعثوك مش اي. والبوسه كي تبعث اش تتعد؟ قذف البوس في الطريق العام. والله باهي هذيك. اي وكي تبعث message هكا مكتوب فيه bisou، ارسال البوس خلسة. والله نرجع لكلام شكسبير، اعطيني بوسا نعطيك شعبا عظيما. تحية محمد العربي.